عليكم؟ كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هاني نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، ونتمنى يلقاكم فيديو ديالي نتوما في احسن الاحوال. اليوم بغيت نتقاسم معكم هاد الحلوه التركيه. هي من اصل تركي، الحلقومه التركيه. هي فيها مقادير بسيطه وكتوجد بسرعه وما فيهاش مقادير كثيره. هي ماشي يعني ما فيهاش مقادير معقده. يعني كنظن بان المقادير اللي عندي موجوده في كل بيت. نمروا المقادير. عندي هنا البرتقال، يعني انا متوفر. هي كتصايب بالمندرين اليوسفي باللغه العربيه، ولكن انا ما متوفرش ليا المندرين، غادي نديرها بالبرتقال ديال العصير. عندي 400 مليلتر ديال عصير البرتقال، ويمكن لكم تضاعفوا المقادير. عندي معلقه ديال الزبده غنوضحها في الاخير. عندي 60 غرام ديال السكر كيبقى دائما حسب الذوق. الا كان عندكم البرتقال ديالكم حامض غادي تزيدوا السكر، ولا كان حلو غادي ديروا الكميه اللي غادي تعجبكم نتوما، اللي كترتاحوا لها. وكاين اللي كيبغي الحلوه ما تكونش حلوه بزاف. المهم السكر دائما كيبقى على حسب الذوق. عندي هنا المايزينا، عندي 3 المعالق كبار عامرين مزيان. وعندي الكوك اللي غنفندو فيه الحلوه ديالنا، اللي هو جوز الهند. وانا غندير النص بالكوك والنص نفندو في السكر، لحقاش ولادي ما تيبغيوش ليا الكوك، يعني ضروري خصني ندير لهم خاطرهم. نمروا نعصر معكم البرتقال ونتلاقاو في الطريقه ديال التحضير. وكيف ما كتشوفوا من بعد ما عصرت البرتقال درتو في واحد الكاسرول، غادي نضيف عليه السكر. والسكر الاسمر ماشي ضروري، بامكانكم تعوضوه بالسكر الابيض العادي. غادي نضيف السكر. انا هنا البرتقال ديالي شويه حامض، درت السكر بزياده شويه. غادي نضيف المايزينا. وغنحرك الكل مزيان طحها فوق البوطه، وغنشعل عليها على نار مجهده. غتبدا تغلى ليا، غادي نقص عليها كما كتشوفوا. وما كنتوقفش على التحريك اكيد. وكيف ما كتشوفوا هو الخليط ديالنا عقاد ولا على هذا الشكل هذا كما كتشوفوا. ملي غلا يلاه بدا تيعقد، نقص البوطه. ودابا ملي وجد لينا غنضيف ليه هذيك المعلقه ديال الزبده. وكنخلط الكل. هنا الخليط ديالي صافي وجد، غنطفي عليه. كما كتشوفوا كيجي على هذا الشكل هذا. هنا كناخذ هاد الليمون، كناخذ ليمون على هاد الشكل هذا. والكيسان الكيسان كبار، تقدروا تستعملوا حتى كيسان صغارين.
وهنا من بعد ما عمرت لي مول ديال السيليكون بهذا الشكل هذا غنخليهم يبردوا، غنحطهم على جنب. غادي نمر للكيسان، غادي ندير لهم شي شويه ديال الزبده على هذا الشكل. وتقدروا ما ديروش الزبده، ديروا تشلوهم غير بالماء وتوضعوا فيهم الخليط باش ما تلصقش معانا. كنبقى مستمره، ومن بعد غادي ندخل فيهم الخليط ديال الاورانج. كنقادو هاد الوجه ديالهم، ومن بعد غنديرهم في الثلاجه، ماشي في المجمد، غير في الثلاجه يبردوا. ومن بعد نخرجهم باش نزوقهم معكم بنواه كوكو والسكر. هنا غنغطيهم بابي بفيلم اليمونتير باش ما ياخذوش ديك الريحه ديال الثلاجه. نفس الشيء غنديروا الكيسان، غادي نمسح هاد الجوانب هادو اللي خارجين، خرج لهم الخليط. غنوضعهم في الثلاجه ومن بعد نتلاقاو. وهنا قبل ما توضعوهم في الثلاجه ضربوهم شي شويه هكا باش كيتقاد الوجه ديالهم مزيان غير بيديكم على هذا الشكل. نفس الشيء بالنسبه للكيسان. باش يتقاد الوجه ديالهم. وهنا من بعد ما وجدت ليا الحلوه زي ما كتشوفوا حيدتها من الكاس وفنتها في جوز الهند بهذا الشكل. غادي نحطها هنا باش نقطعها. كتجي على هذا الشكل هذا، كنقطعها وكنولي نفندها في جوز الهند. هانتوما بعد ما جبدوا معانا غادي نحاول نحيد معكم هذه. سهله بالنسبه باش تحيد، تنديروا غير المستهنه في الجناب على هذا الشكل هذا. وكنحاولوا نهبطوها على هذا الشكل. كتحيد معنا بكل سهوله كما كتشوفوا. غادي ناخذها غادي نفندها في نواه كوكو على هذا الشكل.
ومن بعد ما قطعت معكم الحلوه ديالي اللي كنت درت في الكيسان، كنمر نصايب معكم هذه اللي درت في المول. غادي نقلب المول باش يجيني ساهل باش نحيدها. تنبرك عليها على هذا الشكل هذا باش كتحيد معايا بسهوله. كما كتشوفوا جات على هذا الشكل هذا. غادي نحطها في الكوك، وهنا من بعد ما ساليتهم غنفندهم في الكوك ومن بعد غنقدمهم. وبالنسبه لهادو اللي كنت درت في المول ديال السيليكون، خديت شويه ديال الكونفيتور ديال البرتقال، طحنته واحد شويه وغنعمر به هاد الخويات هادو كما كتشوفوا على هاد الشكل. هاي كنزين به. التزيين كيبقى اختياري، تزينوا باي حاجه ولا تخليوهم غير هكاك. وهنا من بعد ما ساليت الحلوه ديالي جات على هذا الشكل هذا. كنتمنى تعجبكم الوصفه. زوقتها بشي شويه ديال النعناع كما كتشوفوا. قطعت النص مرمدته كامل في نواه كوكو، والنص خليت الجوانب ديالو هكا باين داك الاورانج. بغيتو تفندوا كلشي في نواه كوكو فندوا. المهم انا درت هذا التزيين وكل واحد يدير التزيين اللي بغا. جاوني على هذا الشكل هذا. كنتمنى يعجبكم لا فيديو وكنتمنى تعجبكم الوصفه. ولا عجبكم لا فيديو ديروا لي جيم واشتراك وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. نتمنى لكم نهاركم مبروك والى وصفه قادمه ان شاء الله. مع السلامه.